السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم في اتم الصحه والعافيه. اليوم جبت لكم واحد الوصفه حتى هي ديال الكحه تاع تقويه المناعه، الصراحه اللي رائعه. انا درتهم هاد يومين، كنت مريضه ضربني البرد، يعني كنت نزلت كان سينف ولدي باش يجيبوا الطوبيس، وكان البرد تعطل عليا الطوبيس وبقيت واقفه. ايوا ما نعاودش لكم، ضربني البرد يعني في الليل، شدني الصداع والرواح. ما عيطتش للطبيب لان الطبيب غتعيطي ليه، خصوصا في هذا الوقت غيقول لك سيري حتى ديري التيست وعاد اجي باش نعطيك الدواء. ما عرفش دابا هادشي هو اللي ولا كاين، يعني دابا ضروري خاصك تعالجي راسك براسك في دارك، هادشي اللي كاين. المهم انا غادي نوريكم اشنو درت. راه اول حاجه درت المشروب اللي شاركت معكم ديال السكينجبير وديال الخرقوم، الصراحه اللي رائع، اللي رطب لي صدري وما انا ضربني البرد بحال الراس وضربني لاغولا، يعني الحلق، ماشي الحلاقم وانما الحلق في العنق الداخل، كتحسي به بحال تيحرق. المهم هادو هما الوصفات اللي درت الوصفه اللي شاركت معكم ديال السكينجبير وديال الخرقوم، الصراحه راها رائعه. ودرت هاد الوصفه اللي غادي نشاركها معكم دابا اللي رائعه بزاف. كيف ما كتعرفوا هاد البصل الاحمر رائع، راه تحتوي على بزاف ديال الفيتامينات، وخصوصا فيتامين سي اللي هذا تعتبر من الاغذيه اللي كتقوي المناعه، من الاكثر الاغذيه اللي كتقوي المناعه، تيقوي لنا الجهاز ديالنا بالمناعه ترتفع، كيحارب لنا السعال اللي كيشدك، للناس اللي عندهم الربو وعندهم الضيقه راه مزيان ليهم، والالتهاب اللي كيكون في الفم والحنجره، هذا هو اللي انايا عانيت منه. الالتهاب في الحنجره، تصوروا راه يومين دوزتها، ما نعاودش لكم. يعني النهار الاول داز صعيب، هادشي درتو في داك النهار في الليل. الصراحه اليوم راني صبحت شويه، غنعاود ندير هاد المشروب ديال البصله، يعني خاصك ديريه وتشربيه ديك الساعه، يعني ما تخليش بزاف. المهم انا غادي نشارك معكم هاد الوصفه، الصراحه راه رائعه. نوريكم اشنو درت، ودابا راني وقفت الحمد لله مزيان، ما مشيت لا للطبيب، ما شربت لا دواء لا حتى شي حاجه. المهم كيف ما كتشوفوا عندنا هنا البصله الحمراء، من احسن الا كانت حمراء يكون احسن، الا كانت عندكم البيضه ماشي مشكل. وعندي هنايا العسل ديال النحل، يعني العسل الطبيعي، العسل الحر. المهم هادو هما جوج مكونات فقط. غادي ندوز دابا باش غادي نحك هاد البصله مزيان، وغادي نعصر ليها العصير ديالها هو اللي غادي نحتاج. المهم البصله هي هذه، من بعد ما حكيتها في الحكاكه رقيقه يعني كتخرج لينا على هذا الشكل. دابا غادي نجيب واحد الصفايه وغادي نصفيها مزيان باش نخلي غير داك العصير ديال البصله هو اللي غادي نستعمل. المهم من بعد ما عصرنا العصير ديال البصله كيف ما كتشوفوا، يعني راه ما كيعطيناش بزاف، عطاني حساب 2 معالق كبارين نيت، هذا هو الجهد اللي بغيت انا. يعني داكشي اللي غتعصري خاصك تشربيه ديك الساعه، ما تخليش يخسر. وهنايا درت واحد الكاس فيه شويه ديال الماء سخون ماشي طيب، المهم سخون، غادي نخوي فيه هاد العصير ديال البصله. اللي ما قدرش انه يشربوا هكاك مع العسل، يعني تقدري العصير ديال البصله ديريه نيشان مع العسل وتشربيه. الا ما قدرتيش يعني ديك الساعه ماشي مشكل انك ديريه مع الماء دافي، باش يجي واحد المحلول اللي غادي تقدري تشربيه. غادي نحليه بالعسل كيف ما كتشوفوا باش انك تقدري تشربيه، يعني ما يجيكش حار. يعني صافي غادي نحليوه بالعسل وغادي نشربوه. الصراحه راه واحد المشروب رائع، هذا راه عنده بزاف ديال المنافع. من غير هذا الشيء راه تيداوي لينا بزاف ديال الامراض اخرى. هاد البصله راها معجزه كيف ما تيقولوا، العصير المعجزه. المهم هادو هما الوصفات انا اللي درت، يعني انا كنت مرضت في الليل والغد ليه، يعني درت الوصفه ديال السكينجبير والخرقوم، ومن بعد درت هذا، ومن بعد درت واحد العرقه اللي غادي نوريها لكم. واليوم الحمد لله النهار الثاني يعني وقفت على رجليا، يعني ما شديتش الفريش به نهائيا. وما نعاودش لكم راه كانت ليا واحد واحد الضران زعما في الراس ديالي، في الحلق ديالي، ما قديتش، يعني جاني واحد الالتهاب، البرد ضربني للراس وضربني الحنجره والفم ديالي من الداخل، يعني ما كليتش قادره ندير حتى شي حاجه. المهم هذا هو المشروب، يعني دابا تقدري تشربيه، ومن بعد واحد 10 دقائق عادي يمكن لك تاكلي تغدي او تتعشي. المهم انا راه درتو قبل ما نعس، ودابا غادي نديرو دابا عاود. الصراحه راه واحد المشروب راه بحال اونتيبيوتيك، رائع، غير ديروه راه كيرطب لكم كاع داكشي اللي في الصدر ديالكم، يعني بزاف ديال الحاجات، يعني راه زوين. يعني صبري المذاق ديالو، راكم عارفين المذاق ديال البصله ماشي زوين، ولكن ما عندك ما ديري. الا كنتي مريضه راه احسن انك تمشي للطبيب وغادي يصيفطك باش تمشي ديري التيست
وتبقاي النهار كله تما في السبيطار، يعني راه تقولي اللهم نصبر ونشرب ونجلس في الدار ديالي. المهم دابا راه الحمد لله جات على قد هكا. وغادي نوريكم العرقه اللي درت ثاني البارح في الليل، صراحه هي نفعاتني بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا الكاليتوس، يعني الكاليبتوس، الشجره ديال الكاليبتوس هي درت منها الاوراق ديالها. ودرت القرنفل، درت واحد الكميه لا باس بها كيف ما كتشوفوا القرنفل. ودرت واحد الحامضه اللي قسمتها دوائر حتى هي يعني، وشعلت عليهم البوطه وخليت هذا البخار يعني كنعرق عليه، يعني البخار طالع وانتيا معرضه الوجه ديالك يعني كيطلع معاك، يعني كتحسي الصراحه بالراس ديالك انه خفيف. ديريها قبل ما تنعسي وسيري تكي باش ما يعاودش يضربك البرد. صراحه رائعه هاد العرقه كيف ما كيقولوا لها، ولا هاد الخلطه رائعه حتى هي. ما نعاودش لكم حتى هي خفات عليا الراس ديالي. المهم راه الكاليبتوس والقرنفل والحامض، وكنخليها عاود كنشعل عليها البوطه وكنخليها كدور باش راجلي وولدي تا هما ما يتصابوش بهاد الزكام. راكم عارفين انه كي عادي يعني باش الجو ديال الدار انه يتبدل. حليت الشرجم وخليتها شاعله يعني كتغلي باش كاع داك الفيروسات يحيدوا يخرجوا. المهم الوصفه ديال هذا النهار هي هذه. تنتمنى تنال الاعجاب ديالكم تجربوها. والله يشافي كل مريض. المشروب ديالنا هو هذا، انا غادي نشربو دابا. يعني راه الماء دافي ماشي سخون بزاف، دافي شويه اللي غادي تقدري انك تشربيها. المهم تنتمنى الوصفه ديال هذا النهار تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتبارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم باش تعم الفائده. وانا راه تحت طلب البنات اللي كيقولوا شاركي معنا الوصفات ديال هذا الوقت ديال هذا البرد، وانا كنعطيكم داكشي اللي كنجرب انا وعن تجربه. هاد جوج وصفات راهم رائعين. وهاد العرقه حتى هي الصراحه راه في يومين غادي تنوضي ما غتشدي لا فريش لا حتى شي حاجه. المهم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه. بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم.